في قلب الغابة المسحورة، حيث رقصت أشعة القمر مع الظلال وكان الهواء ينبض بالسحر القديم، كان هناك توازن دقيق بين الجنيات والملوك. كان هذا العالم المعروف باسم لومينا مكانا للعجائب، حيث تلمع أجنحة الجنيات مثل الأوبل وترتفع القلع عاليا فوق قمم الأشجار الزمردية. في وسط لومينا يوجد قصر للنور الأبدي، حيث حكم لملك أوبيرون إلى جانب لملكة تيتانيا لملكة الخيالية المحبوبة. لقد كان ملكا يتمتع بحكمة ونعمة هائلتين، ويحظى باحترام جميع مخلوقات الغابة، سواء كانت مجنحة أو ذات حافر. فيظل حكمها من ازدهر السلام وربط مصائر الجنيات والبشر على حد سواء. كانت جنيات لومينا تحتوي على عدد لا يحصى من الألوان والمزجات، وكان من بينهم ليورغ العفريت ذو العيون الياقوتية والابتسامة الخبيثة. كانت أجنحة ليورا تتلألأ بألوان الشفق، وكانت تمتلك روحا جامحة وجامحة مثل الغابة نفسها. على الرغم من طبيعتها الخالية من الهموم، كانت ليورا مفتونة بالشدة بعالم لبشر، وغالبا ما كانت تغامر خارج حدود لومينا. في إحدى الأمسيات المضاءة بلا النجوم، كانت ليورا تجلس على وسادة زنبقة مملوءة بلا الندى، وأفكارها تائهة على وهج القرى البشرية البعيد. كانت تتوق إلى إلقاء نظرة خاطفة على عالمهم، وإلى رؤية رقصة ضوء النار على وجوه البشر. في ذلك الوقت ناداها صوت خافت باسمها. ليورا همست زميلتها الجنية ألفيا بأجنحة مثل الذهب المغزول. الملك والملكة يستدعيان جميع الجنيات إلى القصر، هناك أخبار مهمة. مفتونا اتبعت ليورا ألفيا عبر الغابة المضيئة، وكان طريقهم مضاء بالتوهج الناعم لليرعات. عندما اقتربوا من قصر النور الأبدي، لاحظت ليورا جوا من الجدية بين أفراد عائلتها. اجتمعت الجنيات من كل لون، وكانت تعبيراتهن مزيجا من الفضول والقلق. وقف الملك أوبيرون على الشرفة، وكان صوته يتردد مثل قعقعة الرعد البعيدة. عزيزات جنيات لومينا، بدأ كلامه، ونظراته تجتاح المخلوقات المتجمعة. بقلب مثقل أشارك الأخبار من عالم البشر. حلفاؤنا الملوك والملكات البشرية يواجهون الاضطراب والصراع. تبادلت الجنيات الغمغمات، وكانت ملامحها الرقيقة محفورة بالقلق. تقدمت الملكة تيتانيا إلى الأمام، وكان صوتها لحنا هادئا، وأعلنت أن روابطنا مع العالم الفاني يجب أن تظل قوية. سنساعد حلفائنا من البشر في وقت حاجتهم. تسرع قلب ليورا بالترقب. هل يمكن أن تكون هذه فرصتها لإلقاء نظرة على العالم خارج حافة الغابة؟ مرت الأيام، وكانت لومينا مشغولة بالتحضيرات. نسجت الجنيات سحرا للحماية، بينما صنعت العفاريت هدايا من بتلات ضوء القمر وجوهر ضوء النجوم. تطوعت ليورغ المنغمسة في الإثارة للقيام بمهمة خاصة، وهي رحلة إلى بلاط الملك دريك، وهو ملك بشري معروف بلطفه تجاه المخلوقات السحرية. بتوجيه من نجم شهاب، غامر ليورا بلا الدخول إلى عالم لبشر، وأجنحتها ضبيبية منألة تقصح على لوني. وصلت إلى البوابة الشاهقة الأقلعة لملك ألدريك، وكان قلبها يرفرف بترقب عصبي. عندما دخلت القاعة الكبرى، اتسعت عيون لبشر في دهشة على مرأى من المبعوث لجني استقبل لملك ألدريك ليورا بإجلال، وكانت عيناه تعكسان الاحترام العميق لسحر لومينا. قال بصوت دافئ مثل العسل: مرحبا بك مبعوث العالم المسحور، إن وجودكم يجلب الأمل لمملكتنا المضطربة. نقلت ليورغ التي شجعتها كلمات الملك عروض الجنيات وحسن نيتها. في المقابل أمتعها الملك أدريك بحكايات عن الأراضي الفانية، عن المدن المترامية الأطراف والجبال المغطاة بالثلوج والبحار التي لا نهاية لها. استمعت ليورا باهتمام شديد، وأشعلت خيالها العجائب الموجودة خارج منازلها في الغابة. ومع تحول الأيام إلى أسابيع، أثبتت مهمة ليورا نجاحها. أصبحت الرابطة بين لومينا ولعالم البشر أقوى، مما عصر للتعاون والتفاهم. شاهدي لملك أوبيرون ولملكة تيتانيا بفخر، بينما لعبت جنياتهما دورا محوريا في إعادة الانسجام إلى كلا العالمين. عند عودتها إلى لومينا، تم الترحيب بلير باعتبارها بطلة، وهي عفريت ربطت بين عالم الجنية والملك. ومع ذلك، بينما كانت ترقص تحت الأغصان المقمرة،
غالبا ما كان عقلها يتجول في قصص مملكة الملك الدريكو والمغامرات التي لتعد ولتحصى التي تنتظرها وراء الغابة المسحورة. فيلومينا ظل للتوازن للدقيق بين الجنيات والملوك دون انقطاع، وهو دليل على إزحار الوحدة وللصدقة للدائم. وفي قلب كائن مفعم بالحيوية يدعى ليورا، كان للشوق للكتشاف أكثر إشراقا من أيوت مضى.